مرحبا بك سي نسيم قريش، انت فنان تشكيلي، انت تعرض جديد الاعمال ديالك هنا في معرض فردي برواق محمد الفاسي بمدينة الرباط. تكلمنا على هذا المعرض سي نسيم. اولا الفن التشكيلي هي الفن ديالي، الخدمة ديالي هي اللوحات بزاف، اللوجو بزاف، ندير الجوكر بزاف، شي حاجات زوينين، ندير بزاف الالوان، ندير الشهوان، اقشور، بزاف، ندير شي حاجة مزيونين. شنو هما المواضيع اللي تخدم عليها؟ متشاون. واقشور. والاعياد، دير الاعياد، الافراح. حتى ندير حتى طابلو نشد ندير له على الموسيقية الشعبي. ندير بزاف قناوه. كيفاش جيتي للفن التشكيلي؟ كيفاش تبغيتي الفن التشكيلي وليتي ترسم؟ الفن ديالي هي في القلب ديالي. خصني نشجع المغرب. و الفن ديالي هي نمشي لبرا. هي امنية ديالي، بغيت نسافر شي دولة ندير معرض اخر ديالي. باش توصل هذا الفن ديالك للخارج. ماشي خارج. نديرها في بلجيكا. بلجيكا، علاش بالضبط في بلجيكا؟ مهمة، عمرني نتفرق مع اختي. خصني نوقف مع اختي. هي واش هي manager ديالي، هي مكلفة معرض خاصة في بلجيكا. هي امنية ديالي. مع اختي، يحسن نوقف معاها، دير لي expos بلجيكا، نتبع معاها، توريني ندير نرسم. هي امنية ديالي نتبع ديال الفن التشكيلي. شنو هو الحلم ديالك السي نسيم؟ الحلم ديالي هي نبقى بلجيكا وحدي. هي الحلم ديالك هو تبقى فنان تشكيلي معروف، اسم معروف. والمغرب، نشكر المغرب، نشكر المغاربة. عجبوني الناس. Les femmes تبعوني، محمد نسيم ولد الناس، انا درويش. باش يحبوني الناس، باغي يشجعوني les femmes، les femmes اخرين، الناس اخرين. كازا حتى هما يديروا ليا معرض معرض. اخر. في ال vernis.